الزمان حقار، والارض الا غضب العرق ديالها ما كيبقاو لا الوان ولا نوار. كنا عايشين في امان الله، ارضنا خضراء وديالنا صافية. انا مول البنان دلال في اسواق الخير، عمري ظنيت باللي غنشوف هاد النهار. مشينا انا ولالا فريزيتا لقصبة ورزازات القديمة، تما فين كانت البركة د الماء منبع لبلادنا كاملة. ساعة لقينا الغدر نبت من تحت الارض. الساقيه اللي كانت كتغدي الشجر والتبن صبحت كتفجر بقطران كحل مسموم، ريحته كتقطع النفس، واللي قاسو كيردو حطب ناشف وميت بلا روح وبلا هيبة. شفت خوتنا الليمون والرمان طيحين في ليدام الكحل، قلبي وجعني وبكيت دموع الحقرة. فريزيتا بنت الأصل والنخوة مرضاتش، جبدات كميتها المدهبة وقالت على هاد الأرض نموتو ولا نعيشو حرار. وبلا ما نحسو الحيوط الطينية ديال القصبة بدات كتولد وحوش من داك السحر الكحل، بغاو يدفنونا تما. لولا با افوكادو، الله على با افوكادو، راجل التبوريده والكلمة، دخل علينا بحال الرعد بمكحلته اللي كتزلزل الارض. طلق البارود وعمر المكان عجاج، وعطانا فرصة نركبو خيلنا ونهربو بجلدنا وسط هاد الليل المظلم. خرجنا من القصبة والظلام تابعنا بحال الظل. هادي ماشي مجرد خنزير في ساقيه، هادي خطه باغا تمحي خضوريه الاطلس. طوينا طريقنا وجهتنا الفاس لعند الحاج مانغا، هو اللي عنده الدواء لهاد الغابة. الحرب شعلات ويا قيد التفاح، يلا كيصحب لك سحرك غيغلب حرار البلاد راك غالط، حيت عروقنا سقيناهم بالدم والبارود يلاه بدا كيتكلم. انتي ولا انت الا عجبك المحتوى ديالنا راك عارف شنو دير بلا ما نوصيوك. شكرا حيت بقيتي لاخر الفيديو.